السادة رجال الاعلام، اولا شكرا لعماله اقليم خنيفره والسيد العام على راسهم والاخوان الاعضاء على الاستضافة ديالنا اليوم. مرحبا بنا عندكم، وسمحوا لنا راه حنا غادي نناقشوا شويه، نعطلوكم شويه. السيد الرئيس طرح هذه النقطة ديال ميثاق التعاقد وباش نناقشوها، لكن غادي نناقشوها سياسيا وسميتو راه غادي نمشي فيها سياسيا. بغينا نناقشوها يعني ما يتعلق بتنفيذ الاتفاقيات. ايوا نكمل السيد الرئيس، ما عرفتيش شنو. الا نناقشوا. لا لا، ما حبستيش الاخوان اللي قبل. نبقاو في البريفات. ما حبستيش الاخوان اللي قبل. تفضل. الرئيس، ماشي غادي نجيو حتى شي اتفاقية ونقولوا هذه راه خصنا ميثاق التعاقد فيها. وانا باغي نذكركم السيد الرئيس بالجواب ديالكم في الدورة اللي فاتت، قلتوا انني انا مستعد من اجل التنمية ما نحتفظ لا بميثاق التعاقد لا حتى شي حاجه. فبالتالي الا بغينا نديروا ميثاق التعاقد في هذه الاتفاقية ديال الخمسه، خصنا نرجعوا كاع الاتفاقيات. راه دازوا عندنا اتفاقيات عاد هذه الدورة هذه، وان كان يعني انا ما غاديش نمشيو في هادشي. حنا بغينا نحرصوا على اننا الجماعات ديالنا وسميتو نديروا واحد التوازن. هذه الاتفاقية وصلت للمجلس، المجلس مشكور وعلى راسهم انت السيد الرئيس، ان قلتوا ان هذا يعني هذا المقطع مهم جدا للمدخل ديال مدينة الفقيه بن صالح، كما تنتمناو كاع المدن، تنتمناو كاع الجماعات انها تكون مؤهلة بهذا المستوى هذا. فننفذوا هذه الاتفاقيه، والا راه غنرجعوا نوليو نقولوا لا، راه الاتفاقيات السابقة ما احترمناش فيها نهائيا ميثاق التعاقد، راه كاين اتفاقيات اللي درنا 90%، ماشي معقول. فبالتالي اليوم حنا ننفذوا هذه الاتفاقية كما نفذنا اتفاقيات اخرى، لان الطابع الاستعجالي والاستثنائي. ورجع الكلمة اللي قلتي ديال من اجل التنميه، راه حنا مستعدين نخرقوا كاع كلشي. راه الدستور تعدى اسمى قانون في البلاد، والقانون في البلاد هو الدستور اللي حنا المرجعية الوطنية ديالنا، وبدلناها بعض المرات. نطرحوها ونديروها في جلسه. مستعد. انا راه مع هاد، انا من النهار الاول قلت لكم انا veto على هذه الاتفاقيه، وباقي تنتذكر بانني خرجت ما صوتش، لان قلت لكم درتو حجره حجره في الصباط للجماعات. كاينين جماعات اللي في العالم القروي راه ما عندهمش TVA، ما عندهمش ضرائب، ما عندهمش مداخل، ما غاديش يدخل. وهنا راه بغينا العدالة المجاليه ما بين الجماعات الترابيه وبالاخص المناطق القرويه والجبليه. شكرا سيد الرئيس. السيد العام مشكور. ثانيا نشكر المجلس وجميع اعضاء المجلس انه نشكر اعضاء المجلس كاملين اللي صوتوا على la mise à niveau ديال المقطع الاول. كما قالت الاخت الاستاذة رشيده، هذا من احسن المقاطع في الجهه، وانا دابا ما نبقاش عليه. وانا شخصيا تنمشي انايا في الفقيه دائما، تنمشي وتنشوف مجموعة ديال العائلات. اليوم الا مشيتو في تلقى مجموعة ديال العائلات ولا متنفس، بعد ما انه كان هذاك المقطع كان غير تراب، وكان انه الناس يجيو، وكان واحد المقطع اللي هو يشكل واحد الخطر على المرض. دابا ولا الفلسفة ديال السيد العام مشكور انه تيقول بانه يجب توسيع la mise à niveau، وانا حنا مع السيد العام، وحنا راه المجلس راه منفتح. حنا الاتفاقية جات من السيد العامل، دوزناها في اللجان، دارت، غادي نصادقوا على الاتفاقية بالملاحظه الى حين نمشيو اجتماع مع السيد العامل. ولما لا غادي توسع الاتفاقية تولي 40 مليون، غتولي 120 مليون درهم. راه السيد العامل انه عطانا وعد انه غادي يوسع الاتفاقية وغادي يحدد هذاك الممر، سواء اللي غادي لخريبكا او اللي غادي لولاد زم او اللي غادي المدخل ديال القطاع. وكل السيد العامل انه تيقول انه اليوم la mise à niveau جات حتى لل rond-point، لان فعلا الناس اللي تيجيو من بني ملال وغادي للفقيه بن صالح راه تيجيو لل rond-point الاول تيلقاو فقيه بن صالح، وتيمشيو واحد 50 متر عاد تيلقاو la mise à niveau. انه كانت انه l'objectif انه la mise à niveau تجي حتى le rond-point، اللي بغى يدخل للفقيه بن صالح على la rocade يدخل، اللي بغى يمشي حتى le rond-point يمشي. donc هذا مشروع اللي ما غاديش خصو غير 40000 درهم، غتخصو اكثر من 40000 درهم، 40 مليون ديال الدرهم، غتخصو اكثر من 40 مليون ديال الدرهم. السيد العام توعد انه غادي يساهم، غادي يعبئ معنا موارد ماليه اخرى اننا باش ننجز هذا المشروع ان شاء الله مستقبلا. صويت على هذا النقطه. مصوت بلا لا احد، ممتنع لا احد. بذلك شراكة الاهمال داخل مدينة القصة على مستوى الطريق الوطني رقم 16. اتجاه مدينة بني مزال، الطريق الجهوي رقم 302 اتجاه مدينة القدة وعلى مستوى الطريق الجهوي رقم 306 بين مجلس الجهة وعمالة القنيطرة وجماعة الخريفات ومساهمة قدام مليون درهم واعتبار المجلس حاملا.